بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mes chers amis, bonjour. أعزائي الكرام، يسعدني لقياكم في درس جديد من دروس تعلم القراءة بالنسبة للمبتدئين. Aujourd'hui, nous allons voir le son sion. اليوم سوف نرى جميعا الصوت sion. إذن لنقرأ جميعا هذه الكلمات. Tout d'abord, on va lire ces mots. Traduction. Traduction. Expression. Expression. Connexion. Connexion. Succion. Succion. Compréhension. Compréhension. Alors, quel est le son qui se répète ici? ما هو الصوت الذي يتكرر هنا? Nous avons traduction, expression, connexion, succion, compréhension. Alors bien, الصوت الذي يتكرر هنا هو sion. Traduction, هذا هو الصوت sion. Expression, هذا هو الصوت sion. Connexion, صوت sion. Succion, sion, bien. Compréhension, compréhension, bien. Alors ماذا نلاحظ هنا؟ نلاحظ أن الصوت sion يكتب بعدة كتابات. إذن الصوت الأول sion يكتب بحرف T متبوع بيون، وهنا 2S حرفي سين ويون، وهنا حرف X ويون، حرف C ويون، حرف S ويون. طيب bien. إذا كما رأينا في الشريحة الماضية، إذا لدينا الصوت سيون يأتينا في 5 حالات. لدينا T مع يون تنطق سيون، S مع يون تنطق سيون، C مع يون تنطق سيون، سينين مع يون ينتج عنهم سيون، X مع يون ينطق سيون. بيان. الآن ننتقل إلى T مع يون. T مع يون. Bien. La graphie T-I-O-N, sion, est son contredit la plus fréquente. إذن هي الأكثر انتشارا في اللغة الفرنسية. هذه الكتابة T-I-O-N. Et surtout après une voyelle sauf E. إذن تكتب بعد une voyelle. مثلا هنا A، لدينا هنا A، لدينا هنا O، لدينا هنا I. إذن تكتب بعد une voyelle ما عدا E. On emploie toujours sion après les lettres C, O, P, O. إذا كان sion قد سبقه هذه الأحرف C و O و P فهي تكتب دائما ب T، وكذلك إذا سبقه A و O. إذن ننتقل إلى بعض النماذج. لدينا ablation, accélération, condition, discrétion, élocution. إذن هنا لدينا discrétion، قبل sion لدينا E ولكن يحمل accent. إذا كان E يحمل accent فيمكن أن يكتب sion ب T. أما إذا كان E sans accent بدون accent فلا يكتب ب T. Élocution, option, locution, addition, citation, émotion, fabrication, fonction, inscription, pétition, nation, location,
soustraction, aviation, interdiction, invention, liquidation, manifestation, électrocution, natation, munition, multiplication, ambition, précaution, sécrétion, solution, solution, traduction, tarjama, promotion, action, action, fraction, opération, adoption. سوف أعيد التذكير بالقاعدة. قلنا أن سيون تكتب دائما إذا كان قبلها سي أو بي والمجموعة A مع U تكتب ب تي إي أو إن. كمثال لدينا هنا option قبلها P. locution, citation, fonction إذا قبلها C دائما تكتب ب T إذا كان قبلها C و P. كذلك inscription, pétition لدينا كذلك هنا C. ثم هنا لدينا O كذلك إذا كان قبلها O فهي تكتب ب T. ثم لدينا هنا C. ثم لدينا هنا C. لدينا O. لدينا C action. C fraction. لدينا P. لدينا هنا A مع U إذا كان قبلها A مع U تكتب ب T سيون. ما بالنسبة لباقي الحالات فإن قبلها une voyelle مثل A هنا ablation, une voyelle accélération هنا, I addition, E discrétion. Nous avons U ثم U une voyelle, ثم I une voyelle, ثم A une voyelle, ثم هنا A une voyelle, هنا A une voyelle, هنا A une voyelle, I une voyelle, I كذلك ambition une voyelle, A une voyelle, munition I une voyelle, natation A une voyelle, U électrocution une voyelle, A une voyelle, manifestation, liquidation A une voyelle. هنا لدينا N إذا لدينا قاعدة أخرى. ثم لدينا A une voyelle, لدينا U solution. ثم لدينا كذلك A une voyelle. بالنسبة لحالة N سوف نتطرق إليها في الفيديو المقبل إن شاء الله. إذن هكذا قد قدمت لكم سيون بالتي وهو المثال الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية. إن شاء الله في الفيديو المقبل سوف نرى الأمثلة الأخرى التي تكتب يا إما S يون أو C يون أو 2S يون أو X يون. أعزائي الكرام إلى هنا انتهى درسي لهذا اليوم. أمل أن أكون قد وفقت في تقديمه وكان كذلك. لا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك وبارتاجي لمشاركة الفيديو مع أصدقائكم ولا تنسوا كذلك ترك تعليقكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.